الفاف تتحرك رسميا بعد الجدل التحكيمي. دخل الاتحاد الجزائري لكرة القدم على خط الجدل التحكيمي الذي رافق مباراة الجزائر ونيجيريا بإيداع شكوى رسمية لدى كل من الكاف والفيفا، احتجاجا على الأداء التحكيمي الذي اعتبره مجحفا في ربع نهائي كأس إفريقيا 2025. الشكوى حسب مصادر متطابقة مدعمة بتقارير فنية دقيقة ولقطات فيديو توثق الحالات المثيرة للجدل، وعلى رأسها لمسة يد واضحة داخل منطقة الجزاء في الدقيقة 9 لم يحتسب بشأنها أي شيء دون حتى الرجوع إلى تقنية الفار. كما تضمن ملف الفاف ملاحظات حول سلوكيات غير رياضية بعد نهاية اللقاء، أبرزها امتناع الحكم السنغالي عيسى سي عن مصافحة لاعبي المنتخب الجزائري مقابل مصافحته لاعبي نيجيريا، إضافة إلى استفزازات ومناوشات داخل نفق الملعب. ورغم أن هذه الخطوة لن تغير نتيجة المباراة، إلا أنها قد تكون حاسمة في المسار التحكيمي للحكام المعنيين، خاصة مع اقتراب موعد اعتماد قائمة حكام كأس العالم 2026، في وقت بات فيه التحكيم أحد أبرز عناوين الجدل في هذه النسخة من الكام.